مرحبا أعزائي المشاهدين في كافة أرجاء الوطن العربي. هذه الحلقة سوف نخصصها لأهم وأكبر قطب مالي بقارة إفريقيا بأسرها. هذا القطب الذي يتم بناؤه الآن داخل المملكة المغربية، وتحديدا بمدينة الدار البيضاء أو كازابلانكا كما يحلو تسميتها للبعض. وتعتبر هذه المدينة هي العاصمة الاقتصادية للمملكة المغربية، ويتفوق هذا القطب المالي على العديد من الأقطاب المالية الأوروبية، من أبرزها القطب المالي بموسكو داخل الدولة الروسية. كذلك يتفوق على القطب المالي بالدولة اليونانية، ويتجاوز بعض الأقطاب المالية العربية في مستوى القدرة المالية والقدرة على جلب الاستثمار. من أبرز الأقطاب المالية التي تجاوزها هي القطب المالي للدوحة داخل الدولة القطرية. إذن لدينا قطب مالي الأول إفريقيا والثالث عربيا، وهذا القطب المالي لديه إشعاع إفريقي بارز، خصوصا وأن موقعه استراتيجي للغاية، لأن خلفه قارة إفريقيا بأسرها، أمامه قارة أوروبا بأسرها، وعلى يساره المحيط الأطلسي الذي يمكنه أن يربطه مع القارة الأمريكية سواء الشمالية أو الجنوبية، وأمامه جبل طارق يمكنه أن يذهب إلى البحر الأبيض المتوسط ويكون لديه ترابط مع قارة آسيا. إذن هذه المنطقة يمكن أن تكون هي القلب المالي العالمي الجديد. لست أبالغ، سوف أستعرض لكم العديد من الأرقام خصوصا على مستوى القارة الإفريقية ومكانة الشركات المغربية فيها وأفق التعاون وانعكاس هذا المشروع على الاقتصاد المغربي وما إلى ذلك، وننطلق معكم بالأطر القانونية التي ساهمت في تأسيس هذا القطب المالي، والذي أحدث بمقتضى قانون لسنة 2010، وانطلقت أشغال تنفيذ هذا المشروع منذ ذلك الحين إلى حدود هذه الساعة. ونحن الآن نلاحظ بروز العديد من ناطحات السحاب والأبراج التي لم نكن نعهدها في المملكة المغربية. إذن نحن الآن أمام مركز مالي عالمي جديد، طفرة عمرانية وعقارية غير اعتيادية داخل المملكة المغربية، وإشعاع إقليمي وقاري مرتقب لهذا القطب المالي الجديد. وبناء على ما سبق ذكره يمكن لنا أن نتساءل: لماذا المملكة المغربية تراهن على قارة إفريقيا، هذه القارة التي تعتبر الأفقر والأكثر تخلف والأكثر عرقلة في مستوى الاستثمار وما إلى ذلك؟ لماذا المملكة المغربية تراهن عليها؟ وركز معي عزيزي المشاهد فيما بعد، لأنني سوف أشرح هذه النقطة بأرقام حديثة وإحصائيات من مصادر دولية موثوق بها تؤكد المنهج المغربي الاقتصادي لقارة إفريقيا. كذلك سوف نتطرق إلى فيما يعرف بالعوائد الاقتصادية لهذا المشروع وأهدافه. كذلك سوف نتعرف على البنية والأطر القانونية للهيئة أو هيئة القطب المالي التي بفضلها سوف يتم السهر على تطوير هذا القطب وجلب الشركات وتدعيم مكانة الشركات المغربية في السوق الإفريقية وخلق الثروة المرجوة من هذا المشروع. وسوف نتعرف على أهم الأبراج خصوصا في منطقة إنفا. كذلك سوف ندرس مع بعضنا البعض الفوائد لهكذا مشاريع عملاقة داخل المملكة المغربية. كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. ونستهل هذه الحلقة بالإجابة عن السؤال الأول والمتعلق: لماذا المملكة المغربية تتوجه إلى قارة إفريقيا والتي تعتبر أكثر القارات فقرا؟ أول شيء لأن المملكة المغربية تنتمي إلى قارة إفريقيا.
ثاني مسألة أن قارة أفريقيا هي قارة المستقبل، فيها الآفاق الاستثمارية التي لا تتوفر في أي مكان آخر في العالم. وحسب وكالة GFCI يعتبر القطب المالي للمملكة المغربية الأول إفريقيا لسنة 2021، ومن المرجح أن يرتفع الناتج الداخلي الخام لقارة إفريقيا في سنة 2050 إلى 29 تريليون دولار. هذا الرقم عملاق للغاية، يؤكد أن الدول الإفريقية سوف تشهد نمو اقتصادي غير مسبوق، وهذا خصوصا في ظل وجود أكثر من 24 دولة سوف تحقق نسبة نمو في الناتج الإجمالي 5% سنويا، وهذا رقم مرتفع للغاية لأن أغلب الدول الأوروبية لا يتجاوز ارتفاع ناتجها الداخلي 1%، ونجد العديد من الدول تحقق أرقاما سالبة، بينما الدول الأفريقية يمكن أن تصل إلى حدود حتى 10%، وهذا يدل أن الاقتصاد الأفريقي سيكون اقتصاد ديناميكي، اقتصاد متسارع، واقتصاد متطور للغاية. بالإضافة إلى هذا سوف نجد أنه يوجد أكثر من 70% من سكان قارة إفريقيا سوف تكون قدرتهم الشرائية السنوية أكثر من 5000 دولار. يعني نجد هنا سوقا استهلاكية ضخمة ذات قدرة شرائية جيدة، وهذا سوف ينعكس على استهلاك المنتوجات الإلكترونية والمصنعة والغذائية وما إلى ذلك، وسوف تتوسع الشركات المغربية لتبيع منتجاتها خارج حدود المملكة المغربية وتفتح أبواب المستقبل لها حتى لا تحصر نفسها في سوق المملكة المغربية والذي لا يتجاوز 40 مليون نسمة، لتجد نفسها أمام سوق يتجاوز 1,000,000,000 نسمة. هذا هو السوق الذي يمكن أن تصبح من خلاله الشركات المغربية شركات عالمية، لذلك قارة إفريقيا هي قارة المستقبل. كذلك سوف تشهد القارة الإفريقية قفزة مهمة في المجال العمراني وفي مجال المدن، لنجد في سنة 2025 أن القارة الإفريقية فيها أكثر من 100 مدينة مليونية، وهذا رقم عملاق للغاية، يدل أن القارة الإفريقية هي قارة عملاقة على كل المقاييس. بالإضافة إلى هذا سوف يكون عدد الشبان النشطين في سنة 2035 أكثر من 1,100,000,000 نسمة، وهنا نكون قد تعرفنا على الشبان الذين يمكنهم العمل والذين تستحقهم الشركات التي تريد أن تنتج من داخل القارة الإفريقية وتستغل سوق الشغل واليد العاملة الرخيصة، وستكون هنالك يد عاملة إفريقية مهنية متدربة وذات كفاءة عالية وبأجور زهيدة، وهذا سوف يضعها في مقدمة الدول والقارات التي سوف تستقطب الشركات العملاقة، خصوصا أن الصين الآن التي تعتبر مصنع العالم بدأ دخل الفرد فيها يرتفع، وبدأت الشركات العالمية تخرج من الصين لتذهب إلى دول تكون العمالة فيها أقل تكلفة. وبناء على ما سبق ذكره تعتبر قارة إفريقيا هي مفتاح الاقتصاد العالمي الجديد، لذلك نجد أن المملكة المغربية تراهن بشدة على قارة إفريقيا، فنجد أن 85% من قيمة الاستثمارات الخارجية للمملكة المغربية تذهب لقارة إفريقيا لوحدها. ليس هذا فحسب، بل تعتبر المملكة المغربية ثاني دولة إفريقية تستثمر في داخل القارة الإفريقية، وبالتالي نجد أن المملكة المغربية لديها حضور مهم للغاية، لديها نفوذ نقدي وبنكي. كيف هذا؟ فنجد أن البنوك المغربية منتشرة في أكثر من 32 دولة إفريقية، يعني البنوك المغربية لديها توسع ولديها انتشار بنسبة كبيرة خصوصا في غرب إفريقيا.
فنجد مجموعة سهام التي تنتشر في أكثر من 22 دولة إفريقية. كذلك نجد بنك المغربي للتجارة الخارجية حاضر في 20 دولة إفريقية. كذلك نجد مجموعة البنك الشعبي والتي تتواجد في أكثر من 17 دولة إفريقية. ليس هذا فحسب، بل نجد أن عدد الزيارات الملكية لقارة إفريقيا تصل إلى 46 زيارة متوزعة على 25 دولة إفريقية منذ تولي الملك المغربي صاحب الجلالة محمد السادس منذ سنة 1999. لذلك يمكن أن نقول أن المملكة المغربية قررت التوجه إلى أفريقيا منذ مطلع هذا القرن، ويتجلى ذلك في بروز أكثر من 42 اتفاقية مغربية إفريقية موقعة مع عشرات الدول الإفريقية. ليس هذا فحسب، بل نجد أن هذا القطب المالي وهو موضوع هذه الحلقة بدأ يجلب العديد من الوفود الإفريقية رفيعة المستوى والتي قدمت إلى المملكة المغربية من أجل اغتنام فرص الاستثمار والتعاون مع المملكة المغربية ومن أجل تطوير اقتصادات دولها. وهذا سوف يجعل المملكة المغربية هي قبلة الأفارقة في المستقبل، وسوف يجعلها المركز المالي الأهم في إفريقيا بدرجة يكون فيها التعامل مع الدول الإفريقية مرتبطا بدرجة كبيرة مع المملكة المغربية. وبعد التعرف على أهمية السوق الإفريقية وكيف تتعامل المملكة المغربية مع هذه القارة العملاقة وتوجهاتها السياسية والاقتصادية، نمر الآن لشرح العديد من المعطيات التي سوف تكشف لكم حجم وأهمية هذا القطب المالي، والذي يحتوي على أكثر من 200 شركة تتوزع هذه الشركات على أكثر من 50 دولة. وبالتالي هذا القطب المالي سيكون مركزا عالميا وليس افريقيا او اقليميا فقط، وسوف يكون له اشعاع عالمي مهم للغاية. وسيكون هذا المركز او هذا القطب المالي قطبا ماليا اخضر، يعني سوف يعتمد على التكنولوجيا التي تكون صديقة للبيئة. سوف يكون هنالك بناءات صديقة للبيئة وسوف أشرحها لكم فيما بعد حينما نتطرق إلى أهم الأبراج التي يتم بناؤها الآن داخل القطب المالي بكازابلانكا، وذلك حسب مصدر GGFI. وحتى تعرف أهمية هذا القطب المالي نجد أنه منذ بدايته قام بالعديد من الاتفاقيات مع الأقطاب المالية الوازنة في العالم. فنجد مثلا أنه أقدم على بناء وتوقيع أكثر من 15 معاهدة مع هذه الأقطاب، من أبرزها نذكر لكم بعض الأقطاب الأوروبية مثل القطب المالي ببرشلونة في الدولة الإسبانية، قطب باريس بفرنسا، قطب فرانكفورت بألمانيا، كذلك نجد قطب بلجيكا، ولا ننسى كذلك الأقطار الآسيوية مثل القطب المالي بشنغهاي في الصين وسنغافورة وكذلك كوريا الجنوبية، ولا ننسى حتى قارة أمريكا الشمالية خصوصا في دولة كندا، فنجد أن لديه اتفاقيات مع القطب المالي بمونتريال وتورنتو. إذن هذا القطب المالي المغربي الصاعد قام ببنية جديدة وعلاقات اقتصادية مع أهم مراكز المال والأعمال في العالم بأسره من أجل النهوض بالدولة المغربية. وقبل أن نتعرف على منطقة إنفا والأبراج السكنية وهيئة القطب المالي وتمركز أهم المؤسسات على مستوى البنية التحتية في هذا القطب المالي، هنالك العديد من التساؤلات التي طرحها العديد من الخبراء، وهو لماذا تم اعتماد المملكة المغربية كواجهة لقارة إفريقيا بأسرها بينما يوجد دول أخرى أكبر اقتصاديا وأقطاب مالية منافسة لها، من أبرزها الدولة المصرية والتي تقوم الآن ببناء حي المال والأعمال مثلا بالعاصمة الإدارية الجديدة، أو مثلا القطب المالي بمدينة جنوب إفريقيا في
جوهانسبورغ أو العديد من الأقطاب المالية الأخرى مثل قطب نيروبي بكينيا ولاغوس بنيجيريا. كل هذه المناطق وهذه الدول لديها اقتصادات أغلبها أكبر من الاقتصاد المغربي. إذن لدينا الآن هذا الطرح، سوف أحلل معكم لماذا المملكة المغربية تمكنت من أن تكون هي الواجهة الرئيسية لقارة إفريقيا. وفي الحقيقة أنا أرى أن الدولة المصرية والدولة المغربية في مستوى متوازي ومتقارب للغاية على مستوى النهوض بالمشاريع، خصوصا في مستوى المال والأعمال والخدمات البنكية وما إلى ذلك من المظاهر التي تبرز النمو الاقتصادي والاهتمام بالقارة السمراء. ولا يمكن أن نغفل أن المملكة المغربية تشهد استقرارا سياسيا نادرا، خصوصا إذا ما قارناها بدول شمال أفريقيا. فنجد أن المملكة المغربية هي مملكة مستقرة في نظامها السياسي منذ أكثر من 12 قرن، وهي أقدم الملكيات المتواصلة على مدار التاريخ. وهذا يبرز أن المملكة المغربية لديها تقاليد في الحكم، لديها استقرار، وهذا يساعد على جلب الاستثمارات. كذلك نجد أن المملكة المغربية تتمتع بمكانة جغرافية مهمة شرحتها، أمامها أوروبا، خلفها أفريقيا، على يسارها أمريكا الشمالية والجنوبية، وعلى يمينها قارة آسيا وما إلى ذلك. ليس هذا فحسب، بل كذلك تحتل المملكة المغربية المرتبة الخامسة إفريقيا من حيث جودة البناء التحتية. فنجد داخل المملكة المغربية الآن أكثر من 15 مطارا دوليا، وهذا يساعدها على ربط مدينة الدار البيضاء بأهم العواصم العالمية. وكذلك نجد أن الدار البيضاء هي أول محور يربط بين أوروبا وأفريقيا بأكثر من 33 رحلة جوية مباشرة من المملكة المغربية إلى دول الإفريقية، وهي أعلى دولة أفريقية لديها رحلات على مستوى القارة الإفريقية. كذلك نجد أن للمملكة المغربية العديد من الموانئ المهمة مثل ميناء طنجة المتوسط، والذي يعتبر أكبر موانئ البحر الأبيض المتوسط. كذلك نجد أن المملكة المغربية لديها رؤية ومشاريع يتم بناؤها الآن في مستوى الموانئ مثل ميناء الداخلة، والذي سيكون هو أكبر الموانئ في المحيط الأطلسي. إذن لدينا شبكة مهمة من المطارات، وتتدعم بشبكة مهمة أخرى من الموانئ والبنى التحتية، والتي سبق ذكرها في حلقات فارطة حول المملكة المغربية يمكنكم العودة إليها. كذلك نجد أن المملكة المغربية لديها استقرار مهم على مستوى وكالات التصنيف الائتماني، مثلا وكالة فيتش أو ستاندرد بورز. كل هذه الوكالات التي تصنف المملكة المغربية اقتصاديا نجدها تحقق استقرارا في تصنيفاتها منذ سنة 2007، وهذا أمر نادر للغاية، خصوصا في منطقة شمال الأفريقيا، والتي تشهد دائما تقلبات خصوصا على المستوى السياسي، والذي بدوره ينعكس على الاقتصاد وأدائه وعلى التصنيف الائتماني والسيادي للدول. إذن لدينا المملكة المغربية لديها موقع استراتيجي مهم للغاية، لديها بنى تحتية عملاقة وجيدة بصدد التطور، لديها رؤية سياسية مهمة للغاية لإقليمها وللعالم بأسره. كذلك نجد أن المملكة المغربية لديها طموح لأن تكون هي المركز المالي العالمي الجديد في المنطقة بأسرها. وكل هذه العوامل جعلت المملكة المغربية تتبوأ المرتبة الثالثة إفريقيا على مستوى مؤشر ممارسة الأعمال حسب سنة 2020. ليس هذا فحسب، بل كذلك نجد أن المملكة المغربية قامت بسياسات وإصلاحات اقتصادية متينة جعلتها محل إشادة من البنك الدولي منذ سنة 2017، خصوصا فيما يعرف بالإصلاح الاقتصادي ماكور، والذي ساهم في تحسين
وتجاوز الاقتصاد المغربي لأهم الصعوبات التي تواجهه. وتتدعم مكانة القطب المالي بانتصاب شركات وبنوك محورية عالمية فيه حتى يكون له إشعاع عالمي. لذلك سأذكر لكم بعض البنوك والمؤسسات الاقتصادية التي حينما تنتصب بمنطقة معينة فهي تدل أن تلك المنطقة ذات جدوى اقتصادية مهمة. من أبرز هذه المؤسسات نجد البنك الصيني الشعبي، والذي يعتبر من أكبر البنوك ليس في الصين بل في العالم بأسرها. كذلك نجد بنك الاستثمارات الأمريكي لديه فرع الآن داخل القطب المالي بالدار البيضاء. كذلك نجد مجموعة بوسطن للاستشارات، وهي كذلك شركة أمريكية تعنى بالاقتصاد وبتقديم الاستشارات الاقتصادية الضرورية للشركات. وعلى هذا المنوال قامت المملكة المغربية بإنشاء هيئة القطب المالي. هذه الهيئة مهمتها هي وضع الأهداف وتطوير القطب المالي، ووضع استراتيجيات قريبة ومتوسطة وبعيدة المدى. كذلك تلعب دورا محوريا في الترويج للمؤسسات المتواجدة بالقطب المالي. كذلك تلعب دورا مهما في جلب الشركات العالمية حتى تنتصب داخل هذا القطب، بالإضافة إلى تقديم المشورة اللازمة للشركات المنتصبة بهذا القطب. إذا نجد أن هذه الهيئة لديها العديد من المهام، مهمتها استشارية، مهمتها تنظيمية، مهمتها يعني التطوير من هذا القطب وجعله قطبا يليق بسمعة المملكة المغربية وبرؤيتها لتموضع المملكة المغربية بين اقتصادات العالم الأهم، ولما لا يمكن أن تقتحم المملكة المغربية في غضون 15 السنة القادمة مجموعة 20. وأنا لا أبالغ حينما أقول أن هذه الإصلاحات بإذن الله سوف تعطي أكلها، وسوف يكون للمغرب اقتصاد يمكن أن يضاهي أعتى اقتصادات أوروبا. ونمر الآن إلى أهم الأبراج والمباني التي تميز القطب المالي داخل الدار البيضاء، ومن أبرزها هو برج القطب المالي نفسه، والذي يرتفع بأكثر من 122 متر. هذا القطب هو شعار للمدينة ويدل على بناء عصري وفريد، وهو برج إيكولوجي ويحترم البيئة ومتحصل على الشهادة العالمية الصادرة عن مجلس الأخضر العالمي للبنايات فيما يعرف ب LEED جولد، وهو برج ضمن منطقة إنفا. كذلك نجد مباني مميزة مثل بنك الشعبي، وهو من أكبر وأطول المباني الموجودة. كذلك نجد مبنى كابيتال تاور ومشروع الأب تاون، وكذلك آيرو سيتي وبرج ويفا بانك، والذي انطلقت فيه أشغال مؤخرا، وهو أطول برج وأكثرهم مساحة، وسيتشكل من 25 طابق بشكل رئيسي، بالإضافة إلى مبنيين للمكاتب ومبنيين آخرين من 8 طوابق. وتصل مساحة البرج الواحد إلى 37 ألف متر مربع بتكلفة تتجاوز 1,000,000,000 درهم. كل هذه الأبراج وناطحات السحاب تعطينا انطباع بأن هذا المركز للمال داخل المملكة المغربية يوحي بأنك داخل مثلا دبي في دولة الإمارات، أو مثلا في شنغهاي في الصين، أو بعض المدن التي فيها ناطحات سحاب وأبراج عملاقة. وهذا يعطي انطباع أن المملكة المغربية من خلال تطورها العمراني وتطورها على مستوى البناء، هذا يعطي انطباع أن الاقتصاد المغربي هو اقتصاد سليم، اقتصاد يتطور بوتيرة متسارعة، اقتصاد عصري وحديث يواكب أهم المتغيرات والمستجدات في العالم. كل هذا نستنتجه فقط من هذه الأبراج التي يتم بناؤها الآن، والتي أغلبها شارف على الانتهاء. ونمر الآن للإجابة عن أهم تساؤلات هذه الحلقة، والتي تتعلق بمنطقة إنفا، والتي تعتبر هي القلب النابض للقطب المالي.
وتوجد هذه المنطقة بالمنطقة السابقة لمطار الدولي للدار البيضاء مما أعطاها بعدا دوليا. كذلك كانت هذه المنطقة منطقة تلاقي بين أوروبا وأفريقيا، وكانت فيها محطة تسمى بمحطة الأوروبستال، والتي كانت هي بمثابة محطة لنقل البريد بين القارتين منذ أوائل القرن العشرين، فيما يعرف كذلك بمحطة كامب كازاس. يعني هذه المنطقة كان لها بعد مهم في نقل البريد بين القارتين، في ربط المسالك التجارية بين القارتين، وفي تنمية اقتصاد المملكة المغربية على طوال القرون الفارطة. ومن أبرز الأرقام والمعطيات التي يجب على كل مغربي أن يعرفها أن منطقة إنفا يعني هي منطقة شاسعة من حيث المساحة، حيث تتواجد على مساحة 350 هكتار. أكثر من ثلث هذه المساحة مخصصة للمساحات الخضراء، فنجد مثلا أنها تحتوي على حديقة بمساحة 50 هكتار. يعني الأشخاص الذين سوف يتواجدون في داخل الإقليم أو في داخل القطب المالي سوف يكون لهم مناطق خضراء يمكنهم أن يتمتعوا بها. بالإضافة إلى هذا نجد أن هذه المنطقة ستحتوي على متاجر، سوف تحتوي كذلك على مباني سكنية، على نزل فاخرة ونزل متوسطة الجودة حتى تراعي كل الفئات. كذلك نجد فيها مناطق للصحة، مناطق للرياضة، مناطق لتحقيق الأمن بشكل حديث وبشكل يعني عام. بالإضافة إلى كل هذا سوف تتدعم هذه المدينة بوجود بنية تحتية سككية وبنية تحتية استثنائية كمدينة وكقطب، فنجد أن فيها مثلا محطتين للترام، ونجد فيها محطة لقطار فائق السرعة، بالإضافة إلى وجود ربط طرقي مع أهم المدن المغربية المجاورة مثلا مدينة الرباط ومراكش. يعني الدولة المغربية تراعي كل الجزئيات من أجل أن يتم هذا المشروع ويكون ناجح داخليا وخارجيا، لأنها تعي أن هذا المشروع لوحده يمكن أن يقلب موازين الاقتصاد في الشركات المغربية التي سوف تتوغل في قارة إفريقيا، والتي سوف تكون مدعومة بهذا القطب المالي وبترسانة البنوك المغربية وبالسياسات الحكيمة للملك المغربي وبالموقع الاستراتيجي للمملكة وبكذلك الخبراء المغاربة الذين يوزعون جهودهم من أجل أن ينتشروا في قارة إفريقيا ويحققوا أعلى استفادة. وأنا من هذا الموقع لا يسعني إلا أن أرفع القبعة احتراما للإخوة المغاربة والذين انطلقوا من الصفر مثل تونس ومثل الجزائر ومثل ليبيا ومثل مصر وغيرهم، ولكن نجد أن المملكة المغربية سبقت العديد من الدول العربية، ويمكن أن تكون التجربة المغربية نموذجا يحتذى به يقبل الدراسة حتى نحقق نحن مثلا في تونس أو في ليبيا هذه الأرقام التي تحققها المملكة المغربية. ولما لا يمكن أن يكون هنالك توحد في الجهود من أجل تدعيم موقفنا كدول مغاربية داخل القارة الإفريقية، ويكون الخير خيرين إن شاء الله. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. لا تنسوا أعزائي المشاهدين الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم بإذن الله كل يوم خميس، وفي بعض الأحيان أقدم حلقات استثنائية في أوقات أخرى. لا تنسوا هذا الموعد، وأراكم في حلقة قادمة إن شاء الله.